شو القضيه؟ انت شو القضيه؟ والله شو مو جاي اشرح لك الموضوع انا هسه عوفكم من الدهره، قولوا لي شو اسوي لكم من اكل؟ يوم اليوم ما غلط بالاكل، الاكل يبي بما انه احنا قاعدين حجر منزلي ما طالعين ومقابلين هاي الوجوه الحلوه، انا اليوم اسوي لكم اكل من ايدي. شو توكلنا من ايدك بالله؟ شوي لك صابيعي غير اطبخ. يا يمه تعرف تطبخ؟ شو القضيه يمه؟ كان نسيتي كم مره سويت لكم ماي بارد؟ انا اشوف شغله الطبخ عوفه واتصلنا بهذا الدليل البريري. اي نفسك هسه وين اكو مطاعم قاعده بالورا الكورونا؟ يمه هي ظلت مطاعم اشوف كلها معزله. احسن يمه احسن سلامتهم، بس هي تدرين المشكله وين؟ خطيه دولة جماعه قوت لا تموت، العايشين على اليوميه، الله يساعدهم ويساعد عوائلهم. الناس الخيره هواي وان شاء الله تنحل الازمه وكل من يرجع شغله. ان شاء الله ان شاء الله. هسه ما قلتوا لي ايش تردون؟ شنو؟ احكي يمه انت شنو مشتهي من اكله؟ احكي. يمه ايش يطلع من ايدك؟ قشره يطلع من ايدي من ورا المعقمات، قلت لك ايش مشتهي ايش يطلع من ايدك؟ انت خالي، انت حبيبي قول شنو مشتهي؟ انا اريد خفايفي. احكي عن خفايفي اؤمر. مثلا تشريب دجاج، تشريب لحم، قوز على تمان، باميه، واخر شيء اريد وياها. العفو، انا قلت لك شنو مشتهي اكله مو تشتهي لي المنيو. شو القضيه؟ معدل ووجه مخدع عندك، ماكم علاقه، انا هسه راح اسوي لكم اكل واجيبه، ان شاء الله 7 سنوات يكمل دقائق، انتظرون وتاكلون من هاي، زين؟ ليش؟ يدبرها هذا؟ والله شو اقول لك؟ يماه وين جيت؟ بالكاونتر. والله الكاونتر وراح يطبخ لا ينطبخ. يماه وين الكركم؟ على الرف يم الطباخ. الله ذا الرف الله يرحمه كان شايل الدنيا كلها. ايها الشباب اسف اندمجت الموسيقى. يلا شاهدوا واكلوا سموا واكلوا. يما ايش سويت؟ مصيبه صينيه مع الاكل، صينيه اكل. يلا خالد ذوق. شابو غير ترفع الجدر ونشوف. ليش ما تذوق بدايه ما تشوف؟ لا خالي ارفع الجدر حتى نشوف. يلا نرفع الجدر. معقول انا حاط صمغ مكان الزيت؟ شنو؟ ليش هيك؟ يا شنو هاي؟ شنو هاي؟ ذوق خالد ذوق. خاف يصير بيها شيء. امنيتي. لا بالعكس ليش يصير بي شيء؟ طيبه هاي الاكله. ذوق خالد ذوق. مد ايدك بالعكس شو خليت كبيره جوعان اضرب يعني. كناري اجيب لك سفن 8 9 10 بالعافيه ها. اقبضني اخويا كامل شنو مكونات هاي الاكله؟ يمه هاي مكوناتها مثل الكتل السياسيه، اذا اتفقوا ولا ما اتفقوا بالحالتين الشعب خسران، وهذا الشعب بس هالمره شو تقولون؟ هم راح نخسر لو يتغير الحال؟ امان اخويا امان جاي يحفظ اسمك ما في شيء امان الكرسي تفلش هو ما في شيء، الكرسي اهم شيء. شوف الكرسي عوفي كامل. اخويا كامل ماكو شيء محمد خالك طاح. الحمد لله مو كورونا.